أم اللغات. حار القصيد وما يخط بناني، خير اللغات رفيقة القرآن. ماذا أقول بيوم عرسك يا ترى، خجل الحروف وخاطري وبياني. أذهو أذهو بأني للأصالة أنتمي، ومع العروبة نلتقي بلساني. لغة ودين واحد يا أمتي، هبة الإله الواحد المنان. أم اللغات وتاجها وفخارها، ستظل خالدة مدى الأزمان. للضاد فيها للضاد فيها وقع صوت، والورى شهدوا لنبرة جرسه الرنان. منذ امرئ القيس الذي ملأ الدنا شعرا رصيل القول والتبيان. لغة البلاغة لا تزال بسحرها تطغى على الألباب والآذان. مهما يحاول مغرض لنقيصة، هيهات أن يدنو من الطوفان. لغتي أردد لا تهابي حاقدا، ولتطمئني درة الأكوان. وأهيب يا قومي تعالوا نزدهي، وعن الحياض نزود بالبرهان. ولتغرسوا حب الحروف بنشئكم، ولتغرسوا حب الحروف بنشئكم، ولتغرسوا حب الحروف بنشئكم. عربية فصحى مع الإيمان، بجلالها المعهود في قرآننا، وتراثنا المكنون بالألوان. ولها أقول بيومها متغنيا، لعيونها ولسحرها الفتان. لغة الجمال تحيتي بقصيدتي، بالود أهديها وبالعرفان. بالود أهديها وبالعرفان. مدارس جيل المستقبل الخاصة، تعليم خلاق نحو غد المشرق.